Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est la partie 5 du chapitre produit scalaire. Je vous deux exercices. Exercice 5. On considère, exercice 5. On considère un triangle équilatéral مثلث متساوي الأضلاع. ناخذ مثلث متساوي الأضلاع، ما ناخذوش حالة خاصة. إذا ناخذ حالة خاصة ديال المثلثات اللي اعتبروا لنا مثلث متساوي الأضلاع، équilatéral. إذا ABC، إذا ABC tel que AB، المسافة AB كتساوي petit a. دائما حاولوا تكتبوا المعطيات لي دوني كتبوهم. إذا سوا جي سون سونتر دو غرافيتي. شنو هو لو سونتر دو غرافيتي ديال المثلث؟ هو نقطة التلاقي ديال لي ميديان. اوكي، المتوسطات. ما هو المتوسط؟ هو ستان ماكس ولا c'est une droite passant par un sommet et le segment opposé هو الضلع المقابل. إذا ناخذ المنتصف هنا غادي يكون داير بحال هكا. وكحالة خاصة بالنسبة للمثلث متساوي الأضلاع، الميديان كيكون داير؟ كيكون عمودي على الضلع المقابل. مثلا الا خديتي مثلث عادي، خديتي مثلث داير بحال هكا مثلا، شنو هو الميديان ديال هذا المثلث؟ هذا المثلث ماشي متساوي الأضلاع. شنو هو الميديان؟ كاين ناخذ المنتصف ديال الضلع، فوالا ان ميديان. هاد لا ميديان دايز من لو سومي et le segment opposé à ce sommet. Là, le sommet. Le deuxième médiane, le montasaf. Voilà l'autre médiane. On a le troisième médiane. هاد النقطة التلاقي هي مركز الثقل كنرمزو لها بالجي. وعندي واحد العلاقة أكثر، عندي واحد العلاقة A B C، عندي واحد العلاقة. مثلا عندي هذا المنتصف سميتو A بريم، هذا المنتصف هذا سميتو A بريم. عندي AG كتساوي جوج على 3 AA بريم. AG كتلاحظوا بأن المسافة AG كبر من المسافة GA بريم. إذا المسافة AG شحال كتساوي؟ كتساوي جوج مرات على 3 AA بريم. هي الثلثين ديال AA بريم. AG هي الثلثين ديال AA بريم، ولا GA بريم هي الثلث ديال AA بريم. هذه قاعده ديال مركز الثقل ديال المثلث. نعقلوا على هادشي اللي قلت دابا حتى نستغلوه. دابا فين عندي مثلث متساوي الأضلاع، لا ميديان كي كتكون دايره؟ كتكون ميديان دايزه من المنتصف، من واحد السومي المنتصف، وكتكون عموديه. كاين واحد التعامد كيكون تحت حاله خاصه ديال مثلث متساوي الأضلاع ايكيلاتيرال. ناخذ المنتصف وين نرسمو هذا، ناخذ كذلك هذا المنتصف هنا غادي يكون داير بحال هكا عمودي، كذلك خاصو يكون عمودي. وكذلك هذا المنتصف الاخير فوالا هذا دايز من المنتصف وعمودي. سوا ا بريم، هذه النقطه هذه شكون هي؟ جي. سوا ا بريم بي بريم سي بريم لي ميليو، المنتصفات ريسبكتيف، لي ميليو ريسبكتيف دي سيغمون هما المنتصفات على التوالي ديال بي سي. ا بريم المنتصف ديال بي سي، اذا هذه ا بريم المنتصف ديال بي سي. بي بريم المنتصف ديال ا سي، اذا هذه بي بريم. سي بريم المنتصف ديال ا بي، اذا هذه سي بريم. صافي، اذا هذا راه قد هذا، وكذلك هذا راه قد هذا، وهذه عاوتاني راه قد هذه. هادو من المعطيات اللي عطاني في التمرين. كالكولي لي برودوي سكالير سويفون. كذلك واحد الحاجه في مثلث متساوي الأضلاع، أضلاعه متقايسة، لي سيغمون سون ايغو متساويين، و اون بلوس الزوايا، القياس ديال الزاويه متقايسه. هذه كتساوي بي على 3، الزاويه بي كتساوي بي على 3، والزاويه سي كتساوي بي على 3. كلشي 60 درجه 60 درجه 60 درجه. هذه اول شيء. ثاني شيء، هذا المستقيم هذا يقسم الزاويه سي الى نصفين. هذا المستقيم هو عباره عن ميديان متوسط المثلث، وهو منصف للزاويه سي، يقسمها الى زاويتين متقايستين. هادشي كله كاين في مثلث متساوي الأضلاع. فوالا. إذا كالكولي ا بي سكالير ا سي. إذا ا بي سكالير ا سي. نشوفوا ا بي فين كاينه، ونشوفوا ا سي فين كاينه. إذا هي ا بي سكالير ا سي. سي بيان مزيان كيبدا ب ا
مزيان. اذا نديرو لا نورم ديال ا بي، تبقى القاعده ديال لا فورم تريغونوميتريك فوا لا نورم ديال ا سي فوا كوسينوس الزاويه المفصوله بين ا بي و ا سي. لا نورم ديال ا بي هي المسافه ا بي، لا نورم ديال ا سي هي المسافه في ا سي، كوسينوس فوا كوسينوس ديال الزاويه ا بي ا سي. شحال هي الزاويه ا بي ا سي؟ قلنا هي بي على 3 لان ا بي سي مثلث متساوي الاضلاع، لان كوسينوس ديال بي على كوسينوس ديال بي على 3. اذا المسافه ا بي راه هي بوتيتا، المسافه ا سي هي بوتيتا حيت مثلث متساوي الاضلاع، فوا كوسينوس ديال بي على 3. شحال هي كوسينوس ديال بي على 3؟ كنظن هي 1 على 2. فوالا 1 على 2. Oui, donc c'est A fois A, c'est A au carré fois 1, c'est A au carré sur 2. Voilà, c'est le premier produit scalaire. Deuxième produit scalaire, c'est BG scalaire. Scalaire quoi? Scalaire BC. جوجهم كيبداو بعدا ب مزيانه، جوجهم كيبداو ب مزيانه. اذا BG فين هي BG؟ اذا BG scalaire BC. اوكي. بي جي سكالير بي سي. شنو نقدروا نستعملوا؟ ما نقدروش نستعملوا القاعده ديال المسقط العمودي، نستغل قائمه الزاويه. واش عندي ا بريم؟ ا بريم هي المسقط العمودي ديال جي سور بي سي. وي عندي هذه القضيه، حتى فين عندي قائمه الزاويه هنا. اذا ا بريم هو المسقط العمودي ديال جي سور بي سي. ممكنها فين؟ هاد الجي هذه نعوضها بالمسقط العمودي ديالها على بي سي. شنو هو المسقط العمودي ديال جي على بي سي؟ هو ا بريم. اذا شنو تولي عندنا؟ بي بلاصه جي نعوضها بالمسقط العمودي ديالها اللي هو ا بريم. سوا نديرها كنستعمل المسقط العمودي وي فوا بي سي. كي دايره بي ا بريم و بي سي واش عندهم نفس الملحه؟ بي ا بريم و بي سي عندهم نفس الملحه. اذا ما نديرش هنا الناقص، ما نزيدش واحد الناقص هنا، سي بيان. نبقى ندير بحال هكا صافي. اذا اللي كتساوي شحال؟ علاش خاصني جوستيفيي؟ car A' est le projeté orthogonal de quoi? De G sur quoi? Sur BC. Sur un BC. A' هي المسقط العمودي ديال G sur BC. فوالا. اذا صافي ندير هاد الحركه ماشي مشكل. راه ممكن ندير علاقه الشار هنا وندير واخا من بعد نديرو عاوتاني علاقه الشار، نديرو نصوبو الثالثه ولا الرابعه نصوبو بعلاقه الشار. اذا هنا بي ا بريم شحال هي بي ا بريم؟ المسافه بي ا بريم هي المنتصف. اذا كانت بي سي هي ا، بي ا بريم شحال تكون كتساوي؟ كتساوي ا سور 2. ا سور 2 فوا بي سي. شنو هي بي سي؟ بي سي الطول ديالها هو شحال؟ هو ا. Donc qui est égal à quoi finalement? C'est a à la puissance 2, et a fois a c'est a à la puissance 2 sur 2. Voilà, c'est le résultat. قد ما خطأناش بي جي سكالير بي سي. إذا مشينا عوضنا جي بالمسقط العمودي ديالها اللي هو ا بريم، إذا عطوني بي ا بريم فوا بي سي. بي ا بريم و بي سي، بي ا بريم و بي سي عندهم نفس الملحة، صافي ما نديروش هنا ناقص، سا مارش. إذا صحيح. أوكي. إذا بي جي سكالير بي سي. نصفو الصبورة شي شوية، ندوزو لهنا بجوج عطاونا ا سور 2 ا على بويسونس 2 سور 2 جوج. إذا نعقلو عليها هذا عطاني ا سكون ا على بويسونس 2 سور 2، وكذلك هذا عطاني ا على بويسونس 2 سور 2. نقدرو نحتاجوهم. خذوا الحل، دائما خذ الحل باش تعاود التمارين بوحدك، ما تبقاش ترجع لا فيديو اشاك فوا. إذا نشوفو الثالث جي بي سكالير جي ا. إذا بجوجهم كيبداو بالجي الوغ سا مارش مزيانة. إذا فين هي جي بي سكالير جي ا. جي بي سكالير جي ا. إذا شنو نقدرو نديرو؟ إذا دائما نفكرو شي شوية، نشوف لا ميثود اللي كاين بليزيور ميثود. اوكي راه كاين بليزيور ميثود. اذا هنا جي بي سكالير جي ا. اذا بعد واحد الحاجه في المثلث متساوي الاضلاع كذلك قلنا القياسات ديال الاضلاع متقايسه، الزوايا متقايسه وكتساوي بي على 3 بي على 3 بي على 3 كلهم. بي جي كتساوي 2 على 3 بي بي بريم
ولا جي بي بريم كتساوي 1 على 3 بي بريم. هذه قواعد. اوكي، واحد الحاجه نزيدها لكم واحده اخرى، هاد الزاويه هذه الا كانت هاد الزاويه كتساوي بي على 3، هاد الزاويه هذه شحال كتساوي الزاويه اللي درت ليها قوس كامله من هنا حتى لهنا؟ كتساوي 2 بي على 3، وحتى هذه 2 بي على 3، وحتى هذه 2 بي على 3. اوكي، هادو كلهم 2 بي على 3. هادو كلهم خاصيات في المثلث متساوي الاضلاع. هاد الزاويه هذه حتى هي 2 بي على 3، وحتى الاخرى حتى هذه حتى هي 2 بي على 3. 2 بي على 3. وي شنو نقدو نديرو؟ نستغلو هذيك جي بي سكالير جي ا. وي جي ا، جي بي سكالير جي ا، جي بي سكالير جي ا. هاد بحال جي بي سكالير جي ا هو المنظوم ديال جي بي مضروب في المنظوم ديال جي ا في كوسينوس الزاويه محصوره بين جي بي و جي ا. شحال هي المسافه جي بي؟ قلنا هي 2 على 3. 2 على 3 شنو؟ شحال هي المسافه جي بي؟ هي 2 على 3 بي بي بريم. 2 على 3 بي بي بريم مضروبه شحال هي جي ا؟ جي ا هي 2 على 3 ا بريم. وي استغلينا الخواص ديال المثلث متساوي الاضلاع مضروبه في كوسينوس شحال هي الزاويه جي بي جي ا؟ الزاويه جي بي جي ا. وي هنا خاصني ناخذ مثلا شحال هي الزاويه نيشان قلت لكم قبيله. شحال هي الزاويه اللي كاينه ما بين جي بي جي ا؟ بويسكو كتبتها بهذه الطريقه بهاد الاسهم ما درتش بحال هكا، ما درتش بي جي ا، ما درتش بحال هكا. هذه ما خاصنيش ناخذ بعين الاعتبار لوريونطاسيون صافي. واخا غادي ناخذ باعتبار ولا ما ناخذش باعتبار لوريونطاسيون، في الاخر نوصل نفس الريزولطا حيت عندي كوسينوس سي اون فونكسيون بار. دابا هنا جي بي جي ا شحال بالضبط؟ عطيني بلوريونطاسيون شحال كتساوي. ها هي جي بي جي ا هي هذه، ها جي بي ها جي ا ها جي ا. واش غادا في لو سونس ديريكت ولا لو سونس انديريكت؟ لو سونس انديريكت. اذا تعطيني ناقص، اذا شحال هو القياس ديالها؟ 2 بي على 3، وبيسكو لو سونس انديريكت تعطيني ناقص 2 بي على 3 صافي. باش شنو عطاتني في الاخر؟ 2 في 2 حيت الضرب تبادلي، 2 في 2 هي 4 و 3 في 3 هي 9. 4 على 9 4 على 9 بي بي بريم مضروبه في ا بريم مضروبه في كوسينوس ديال ناقص اكس. راه هي كوسينوس ديال اكس. هادشي علاش قلت واخا تاخذ بعين الاعتبار ولا ما تاخذش بعين الاعتبار لوريونطاسيون، كوسينوس ديال ناقص اكس كوسينوس ديال ناقص 2 بي على 3 راه هي كوسينوس ديال 2 بي على 3 بحال. اذا اللي كتساوي 4 على 9 بي بي بريم فوا ا بريم فوا كوسينوس ديال 2 بي على 3 هي كوسينوس لا بستي هي بي ناقص بي على 3 بي ناقص بي على 3. إذا اللي كتساوي فينالمون 4 على 9 بي بي بريم مضروبة في ا بريم مضروبة فاش؟ كوسينوس بي ناقص بي على 3 هي ناقص كوسينوس بي على 3. إذا اللي كتساوي شحال هي كوسينوس بي على 3؟ كوسينوس بي على 3 كنظن هي شحال؟ هي 1 على 2، إذا ناقص 1 على 2 والضرب تبادلي. إذا غتعطيني 4 على 9 مضروبة في ناقص 1 على 2، إذا 4 على 9 في ناقص 1 على 2 مضروبة في بي بي بريم مضروبة في ا بريم. صافي متفقين؟ إذا اللي غادي تعطينا كذلك نزيد بست ما أمكن نختزل هنا بجوج نضرب 4 في ناقص 4 و 9 بجوج هي 18 واختزل بجوج. إذا غتعطيني ناقص 2 على 9 بي بي بريم فوا ا بريم. خاصني نمشي نحسب بي بي بريم ونحسب ا بريم، هما راه متقايسين. هنا راه متقايسين بي بي بريم راه قد ا بريم، بي بي بريم راه تساوي ا بريم راه قد حيت مثلث متساوي الاضلاع. هادشي علاش لي ميديان كيكونوا متقايسين في الطول. ا بريم راه قد بي بي بريم قد سي سي بريم قد. اذا نمشيو نحسبوا بي بي بريم. بي بي بريم في هذا المثلث هذا
قائم الزاويه في بي بريم. اذا ناخذ بي سي بي بريم، بي سي بي بريم، ان تريونغل rectangle en quoi? En BB prime. D'après le théorème de Pythagore, d'après Pythagore, شنو عندي؟ BB prime ديال قاعدة ديال فيثاغورس، BB prime زائد او كاري زائد بي بريم سي او كاري كتساوي بي سي او كاري، الوتر او كاري. إذا عندنا بي بريم او كاري زائد بي بريم سي او كاري كتساوي كوا؟ كتساوي بي سي او كاري. إذا نخلي بي بريم بوحديتها في جهة، هي اللي باغي نعرف شحال كتساوي او كاري. بي بريم او كاري كتساوي بي سي او كاري. شحال هي بي سي؟ بي سي هي ا، يعني ا او كاري ناقص جيب هاد بي بريم سي الجهه الاخرى. شحال هي بي بريم سي؟ بي بريم سي هي منتصف بي بريم سي، شوف تما في الجبل في المثلث. بي بريم سي هي ا على جوج ناقص ا على جوج كلها او كاري. اذا خليت بي بريم بوحديتها في جهه بحال المعادلات. بي سي او كاري شحال هو بي سي؟ بي سي شحال كتساوي؟ كتساوي ا، هي الطول ديال المثلث ا او كاري، وهاد زائد هادي جبتها الجهه الاخرى ناقص شحال هي بي بريم سي؟ بي بريم سي هي المنتصف ديال ا سي، ا سي كتساوي ا. اذا بي بريم سي كتساوي ا على جوج، وكاينه اوسيتان، هذيك اوسيتان ديما كنديرها. اذا اللي كتساوي شحال فينالمون؟ ا او كاري ناقص ندخل تما اوسيتان ا او كاري سور 4 اللي كتساوي درت واحد المقام 4 ا أس 2 ناقص ا أس 2 تساوي في الاخر 3 ا أس 2 على 4. شوف واش كيبان؟ سي بيان. نزيد واحد السطير هنا. دو لا ميم فاسون نمشي نحسب شنو؟ راح حسبنا بي بي بريم، نمشي نحسب ا بريم ا بريم، ناخذ مثلث ا بريم سي. عاوتاني هنا ا بريم سي ان تريونغل rectangle en quoi? En A'. Oui. Alors quoi? Alors, d'après Pythagore, شنو غيكون عندي؟ A' au carré زائد A' C au carré كتساوي AC au carré. نخلي A' بوحديتها. هنا مازال ما لقيتش، هنا لقيت بي بريم au carré. خاصني نكمل شحال هي بي بريم، ندخل غاسين. صافي ندخل غاسين. هنا في هاد البلاصة هادي. الوغ بي بريم شحال كتساوي؟ إلا كانت بي بريم او كاري كتساوي 3 ا او كاري سور 4، باش نحيد او كاري ندخل غاسين كتساوي غاسين ديال 3 ا او كاري سور 4. نزيد نفرق الغاسين، هي غاسين دو 3 فوا نفرق الغاسين دو 3 مضروبة في غاسين ديال ا او كاري، الغاسين مع لو كاري غادي يمشي تبقى ا مقسوم على غاسين ضرب اللي كتساوي جوج. فوالا دابا عاد لقيت بي بريم شحال كتساوي. بنفس الطريقه هنا ا بريم او كاري كتساوي كوا؟ ا سي او كاري. شحال هي ا سي؟ ا سي هي ا، اذا ا او كاري ناقص ا بريم سي. شحال هي ا بريم سي؟ هي ا سور 2، اذا ناقص ا سور 2 او كاري. الا درتي كذلك في واحد المقام كتلاحظ بحال الاخرى حتى هي غادي تلقى شحال؟ غتلقى 3 ا أس 2 على 4. إذا ندير الغاسين، ندخل الغاسين باش نلقى ا بريم شحال كتساوي؟ ندخل الغاسين انسي بنفس الطريقة ا بريم إلا دخلتي الغاسين غتلقى نفس الريزولتا. راه في الأول قلت لكم غادي نطيحو، راه ا بريم راها قد بي بريم وقد سي بريم. إذا حنا حسبنا ا بريم كذلك
نمشيو نعوضو باغ سويت. هذا اللي كنحسبو شكون هو جي بي سكالير جي ا ياك هو نيت وي جي بي سكالير جي ا. شحال هي جي بي سكالير جي ا؟ اذا ناقص 2 على 9 مضروبه بي بي بريم حسبناها هي راسين 3 ا sur 2 fois A prime fois A prime سيحسب لنا نفس الشيء هي راسين 3 A sur 2. فوالا إذا هنا راسين 3 في راسين 3 صافي نحسبوها 2 مع 2 غتمشي تبقى لنا راسين 3 في راسين 3 سي 3 مع الناقص بعدا كاين ناقص إذا ناقص 3 A أس 2 مقسومه جوج مشات وحده مع جوج بقات لنا جوج هنا وبقات هنا بقات 9 اذا 9 مضروبه بجوج. وي مشينا عوضنا هنا ناقص 2 على 9 خديتها بي بي بريم عوضتها بالقيمه ديالها ا بريم عوضتها كذلك بالقيمه ديالها ياك. اذا كوم ريزولطا فينال لاحظتوا شحال طويله شي شويه كل واحد كيفاش غادي يخدمها كاين عده الطرق. اذا نختزل 3 مع 9 غادي تبقى لنا ناقص ا أس 2 غتبقى هنا 3 و3 مضروبه بجوج هي 6. اذا هذه الريزولطا فينال ناقص ا او كاري سور 6. فوالا اذا جي بي سكالير جي ا كتساوي ناقص ا أس 2 سور 6. فوالا سي بون. اذا نمسحو هنا اذا ديرو بوز وخذ لا سوليسيون. كيف ما قلت لكم كاين عده طرق مسحوت هذيك. إذا حاول تخدم التمرين بوحدك من بعد باش عاد تقول راني استفدت من التمرين. إذا كاين طرق أخرى إذا ناقص أ أو كاري سور 6 إذا عطاتني ناقص أ أو كاري سور 6 نشوفو أ سي سكالير بي أ بريم. نشوفو أ سي ديما شوف بعينيك أ سي سكالير بي أ بريم. بانت لي بان ا بريم هي المسقط ديال ا المسقط ديال ا بريم هي المسقط ديال ا على ماذا؟ على بي ا بريم حيت بي ا بريم هو بي سي. اذا ممكن ندير هاد ديال ا نعوضها باش بالمسقط ديالها العمودي على من؟ على بي ا بريم. واش كاين تما؟ وي هو ا بريم. ا بريم هي المسقط العمودي ديال ا ديال ا sur quoi? sur بي ا بريم. مزيان نديرو هاد القضيه هادي ملي كيكون عندي مسقط عمودي كنتهنى شي شويه. اذا نعوضو بهذا بالسي نعوضو بالمسقط العمودي ديالها اللي هو ا بريم. اذا كتساوي ا بريم سي كتبقى سي ما كنقيسهاش مضروبه في بي نخليها ا بريم نخليها. واش ناقص ولا زائد ما كننساهاش انا ا بريم سي هي ا بريم سي ا بريم سي غادا هاد الملحه بي ا بريم حتى هي غادا معاها في نفس الملحه. مزيان فوالا ما نديرش انا الزائد محدو كاين عنده نفس الملحه ما نديرش الناقص. محدو عنده نفس الملحه ما نديرش الناقص. كون كانوا منحيان متعاكسان كون درت الناقص. اذا هنا خاصني جوستيفيي كار ا بريم اي لو بروجيتي دو ا projeté orthogonal de A sur BA'. إذا شنو تعطيني؟ إذا شحال هي A prime C؟ A prime C هي المنتصف ديال المنتصف ديال A هي A sur 2 مضروب بي ا بريم. بي ا بريم حتى هي نفس الشيء هي المنتصف بي ا بريم هي ا سور اللي كتساوي فينالمون ا او كاري سور 4 ا فوا ا سي ا او كاري 2 فوا 2 سي 4. تاكدوا اذا ا سي سكالير بي ا بريم هادشي اللي مطلوب مني. عوضت ا بالمسقط ديالها اللي هو ا بريم على بي ا بريم. سي تري بيان صافي هي صحيح ا بريم سي هي المنتصف A prime هي المنتصف. إذا A prime C هي A sur 2 B A prime حتى هي A sur 2. Voilà c'est A au carré sur 4. Voilà إذا نكتبو الريزولتا هنا
إذا أ أو كاري سور 4 ديما كتب لي ريزولتا نقدروا نحتاجوها. نبغي نحسب شي برودوي سكالير جديد، إذا نمسحوها شي شويه. نبغي نحسب شي برودوي سكالير، نطيح في واحد البرودوي سكالير ديجا حسبته سابقا، إذا ما نمشيش نبقى نعاود ديجا حاسبو أنا. إذا نشوفو لا ديرنيير جي أ بريم سكالير جي بي بريم. Oui, G A prime scalaire G B prime. Oui, G A prime scalaire G. جاوني في شكل ما جاونيش على المحيط ديال المثلث. إذا G A prime وما عرفتش كيفاش ندير المسقط العمودي. ما عرفتش كيفاش ندير المسقط العمودي. بويسكو جاو في الوسط G A prime و G B prime جاو في الوسط ديال المثلث، نقدروا باش نرجعوا للمحيط نديروا علاقة شارل. بحال دابا جي ا بريم نردها هي شنو؟ هي وديجا قبيله حسبنا الجي بي اللي قبل منها كانت فيها الجي بي اللي قبل منها كاينه الجي بي، ها هي الجي بي مزيانه. المهم خاصك تشوف مزيان، اذا الجي ا بريم نقدر نردها انايا، نقدروا نردوها هي الجي بي زائد ندخل علاقات شار على الجي ا بريم، ندخل بي هاد الجي ا بريم ندخل بي، اذا جي بي زائد بي ا بريم. هنا دخلت علاقات شار جي ا بريم دخلت في قلب منها بي، ولات جي بي زائد بي ا بريم سكالير جي بي بريم تا هي ندير علاقات شار، ندخل ا جي بي بريم ندخل ا هنا تعطيني جي ا زائد ا بي بريم علاقات شار. هذه درت لها علاقات شار سكالير جي بي بريم تاهي درت لها علاقات شار دخلت ا ماشي شي حاجه علاقات شار فينا كنحتاجو الدروس السابقه علاقات شار. هنا نشرو جي بي مضروبه في جي ا سكالير جي ا زائد جي بي سكالير ا بريم ا بي بريم سكالير ا بي بريم زائد دابا بي ا بريم سكالير جي ا زائد بي ا بريم سكالير ا بي بريم. نشرت درت عملية النشر على الله نطيح شي برودوي سكالير ديجا حسبتو جي بي سكالير جي ا ها هو محسوب عندي جي بي سكالير جي ا ديجا حسبناه مزيانة. وي نشوفو إلا كانوا شي وحدين متعامدين البرودوي سكالير ديال دو فيكتور متعامدين هو زيرو تعدينا منها. إذا نشوفو جي بي مع ا بي بريم شوفو جي بي مع ا بي بريم متعامدين حتى هو هاد الجي بي هذا متعامده مع ا بي بريم متعامدين. إذا هادو كيفاش دايرين هادي كتساوي زيرو هادي اوكي كتساوي زيرو. نشوفو على الله تكون شي حاجه متعامده عاوتاني بي ا بريم مع برودوي سكالير جي ا حتى هادو متعامدين ها جي ا بي ا بريم متعامدين حتى هذا زيرو. هادي حسبناها هادي زيرو بي ا بريم سكالير ا بي بريم وي ما حسبناش بي ا بريم سكالير ا بي بريم. بعدا شنو نديرو هنا جي بي سكالير جي ا نكتبو هادشي جي بي سكالير جي ا هي شحال حسبناها قبيله ها هي جي بي سكالير جي ا هي ناقص ا أس 2 على 6 إذا ناقص ا أس 2 على 6 زائد هادي زيرو زائد هاديك زيرو زائد هاديك ما عاد نفكرو فيها بي ا بريم سكالير ا بي بريم. خاصني نجوستيفيي علاش هادوك زيرو هادوك نمسحو هنا. ديما الهندسه كتكون شويه صعيبه. إذا هنا كار جي بي عموديه مع ا بي بريم اي بي ا بريم عموديه مع جي ا. هذه عموديه مع ديال علاش عطاتني زيرو
وهذه عموديه مع هذه، هادشي علاش عطاتني زيرو. اذا خاصني دابا بي ا بريم مع ا بي بريم، بي ا بريم جات هنا و ا بي بريم حتى هي جات هنا. ايوا ساهل، بانت لي واحد الحاجه نديروها، ناقص ا اوسي 2 سور 6 زائد ها بي ا بريم بي ا بريم ا بي بريم. الا كحستي غير هذه هنا كحستي هذه هنا غادي يتلاقاو. شنو هي بي ا بريم؟ بي ا بريم بويسكو ا بريم هو المنتصف ديال بي سي، بي ا بريم كتساوي ا بريم سي. هاد بي ا بريم راه هي ا بريم سي. هاد بي ا بريم، هاد بي ا بريم، بي ا بريم هي ا بريم سي بحال بحال. علاش؟ حيت ا بريم هي المنتصف ديال بي سي. سكالير شنو هي ا بي بريم؟ ا بي بريم راه هي بي بريم سي. شوف من هذا الجداء السلمي ولا هذا الجداء، مشيت عوضت هذه المتجهه عوضت بهذه، وعوضت هذه المتجهه عوضت بهذه، فهمتيني؟ كار كوا كار ا بريم اي لو ميليو de BC et B' est le milieu de AC. هادشي علاش درت هاد التعويضات. دابا هكا ممكن شنو نمشيو نديرو؟ شنو ممكن نمشي ندير؟ برودوي سكالير خاصهم يكونوا كيبداو بنفس الحرف. واش ممكن نقلب هادو ولا ممكن برودوي سكالير الا كانوا عندك جوج ديال المتجهات عاديه. هذا الامر هذا خاصو يكون باين لكم. الا كانت عندك جوج المتجهات مثلا ا بي سكالير اف كتساوي شنو؟ الا قلبت ا بي تساوي ناقص بي ا مضروبه سكالير اف. قلبت هذه شنو خرج؟ ناقص. كنعرفوا هذه في الحساب المتجهين. الا زدت قلبت هذه حتى هي غادي تخرج واحد الناقص، وغادي يتلاقى مع الناقص شنو غادي تولي؟ زائد. اذا انا تولي عندي بي ا، هاد الناقص ما كتبتوش حتى هادي غادي نقلبها سكالير اف بي. اش كتلاحظوا؟ ا بي سكالير اف الا قلبت هادو بجوج، الا قلبت الحرفين معا، الحرفين ديال المتجه الاولى والحرفين ديال المتجه الثانيه، ما يبقى التساوي، غيبقاو متساويين. صافي. اذا هادي شنو ولات عندي؟ ناقص ا اس 2 على 6 زائد هادي نقلبها سي ا بريم سكالير ثاني نقلبها سي بي بريم. هما ولاو عندي جداء السلمي ديال المتجهتين كيبداو بنفس الحرف سي. اذا صافي نطبق العلاقه سي ا بريم سكالير سي بي بريم. صافي نطبقوا العلاقه. اذا كتساوي شحال؟ ناقص ا اس 2 على 6 زائد المنظم ديال سي ا بريم، يعني الطول ديال سي ا بريم مضروب في المنظم ديال سي بي بريم مضروب في كوسينوس زاوية سي بي بريم. هي الزاوية نسميها سي في الوسط ا بريم بي بريم هناك. هذه هي الزاوية محصورة ما بين سي ا بريم و سي بي بريم. هي الزاوية سي اللي كاينة في الوسط، ا بريم هنا و بي بريم هنا. إذا ناقص ا او كاري سور 6 زائد شحال هو الطول ديال سي ا بريم؟ شحال هو المنظم ديال سي ا بريم؟ شحال هو؟ ا سور 2 هو المنتصف ا سور 2. المنظم ديال سي بي بريم شحال هو المنظم ديالها؟ شحال الطول ديالها؟ حتى هو ا سور 2 مضروبه في كوسينوس ديال شحال هي الزاويه ا بريم سي بي بريم. هاد الزاويه هادي شحال كتساوي؟ هي بي على 3 فوق كوسينوس ديال بي على 3. إذا اللي كتساوي ناقص ا اس 2 على 6 زائد ا اس 2 على 4 مضروبه ا في ا. هي ا اس 2 جوج في جوج هي 4 في كوسينوس بي على 3 اللي هو شحال؟ 1 على 2. اللي كتساوي فينالمون ناقص ا اس 2 على 6 زائد ا اس 2 جوج في 4 هي 8. تحيد مقام 1 و24 6 ضربتها في 4 ناقص ا اس 2 ثاني نضربها في 4 ناقص 4 ا اس 2 زائد 8 ضربتها في 3 حتى ا اس 2 نضربها في 3 ا اس 2. إذا اللي كتساوي فينالمون هي ناقص ا اس 2 على ناقص ا اس 2 هي شحال؟ ضربنا هذه في 4 وتهدي فاش نضربوها في 3. إذا هي ناقص ا اس 2 نقسم على 24 كون ريزولتا فينال. كانت صعيبه شي شويه ياك؟ استعملنا فيها بزاف المهارات. هادشي علاش خاصك تعاودها بوحدك، تشوفها تكتب لها كوريكسيون، تكتبها
وتعاودها بوحدك. الا تمكنتي عاودتيها بوحدك راه سي تري بيان، غادي تكون مزيان. اذا فوالا سيتي ليكزارسيس 5. غادي نحبس لا فيديو هنا. فيديو بروشان غادي نصاوب ليكزارسيس 6 ان شاء الله. يلا بون شونس، عاودوا التمارين.